انت كل شي ما تفتهم، اصلا انا مخلي المخطط الثالث. يابا ليش مخلي المخطط الثالث احسن من المخططات البقية؟ زين انت منو قال لك احسن من المخططات البقية؟ لو واحد ضحك عليك بمقطع فيديو وجيت صدقت. صديقي تعرف شنو الفرق بين ذن الثلاث مخططات؟ المخطط الاول يقول ال joystick مالتك حر، باي مكان تكبس راح تقدر تتحكم بال joystick. المخطط الثاني زر الرمي، وين ما تضغط على الشاشة راح تقدر ترمي. المخطط الثالث راح يكون ثابتات. بس هذا الفرق بين ذن الثلاث مخططات وماكو شيء ثاني. صديقي اللي ضحك عليك وقال لك المخطط الثالث احسن، يعني بصراحة ترى لا يفرق عندك بال dodge لما تدخل باللعبة وتتحرك، ما يأثر على الحركة ولا يأثر مثل ما يضحكون عليكم بسالفة ال headshot ويرفع ال headshot. مجرد ذن المخطط الثالث ازرار ثابتة، ازرار ثابتة ما لها دخل باي شيء داخل اللعبة، ما لها دخل السالفة وما بيها يم الازرار. يا صديقي لا يجيك واحد ما يفتهم هو باللعبة ويطبق عليك بس على مود يسوي براسك مقطع فيديو وقال لك استخدم المخطط الثالث لان احسن من المخططات البقية، وانت اليوم ما تعرف شنو اصلا فوائد المخططات ذن الثلاثة وجاي تحكي لي وانا استخدم المخطط الثالث مثلا. يعني صديقي مرات واحد من يحكي بالمنطق. اتمنى وصلت الفكرة، واذا عجبك خلي لي like ومتابعة وبكيفك بعد.